المدير هذا قال لي ما تقعديش، لازم نمحيك منا، ما تدي سكنه، ما تقعدي عندي. بصح وعلاش؟ هكذا مكره. قال لي تجي في طاعتي، لازم تجي في طاعتي. انا اللي جا في طاعتي يقعد، اللي ما جاش في طاعتي ما نقعدش. بمعنى ما كنتيش طايعات وكيفاه؟ بمعنى واش معناتها تجي؟ ايش معناتها؟ افهمي وحدك، طايعه وش هي؟ على اساس يضرب فيا. وليت كل ساعتين انا نخرج نروح نقضي صوالح ولا ندور، نجي نطبطب، يقول لي، قال المدير ما تحلش الباب. هذون دستهم برا يا ناس، هذون خبيتهم برا عند جاري هنا في الكابس، هاي وراي الشركه. هادو هما اللي تغطي بهم؟ هذول هما اللي نتغطى بهم كي تجي المطر، نجي تحتهم. هذول خبيتهم برا باه كي يسكروا عليا الباب ما يخلينيش ندخل، نلقاهم نجبدهم. ما هيش اسمها دار الرحمه، فيها الرحمه. انا مدير ضربني، مدير ضربني بلوحه، سكر عليا، دخلاني 3 ايام، كسر عليا الباب بالفاس. فهذا أكل زرق، ما قدرتش نشكي، ما قدرتش نروح للمحكمة. وبعد جيت كي رحت غسلت الماما لقيتهم الشارع فيا غيابي. انا باش درك واش يصدر لي من الحكم، انا ماليش. كلها مسبتني، عكرني عكرني، مرمدني، بيتني للسكارة، ويبت في دار وانا بت المطر، ويبت في دار وانا بت المطر، ويبت في دار وانا بت السكرجية. نقول لك تمرمد. المدير ما سمحلوش اليوم الدين، ما سامحوش، هو بالحساسة حساسة. ما نسامحهمش زوج من الناس، ما نكذبش عليك. كسروا لي القصعة تاع البرا، طيشوها، la tente داروها في تيليهم، كسروا لي الكاس، داو لي الكاينه. هذه المرأة راه استولات على كلش. ها راه الدين، ها وراها، ها راه machine à laver، ها وراها les filtres تاع الدولة تاعتهم، ها فريجيدار يمشي جديد، ها وراه. قلت لكم ما عنديش انا، مسكينة. في قايمه تاع الناس اللي نطبها.